السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدينا الكرام، كنتمنى من الله كلشي يكون بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. مباشرة من مدينة تمارة، كما كتشوفوا هنايا الطريق الوطنية رقم 1. للأسف الشديد بعض الأمور اللي باقي كنشوفوها ما كتبشرش بالخير. مؤخرا شفنا واحد الظاهرة اللي هي أقل ما يمكن القول عنها إن لله وإنا إليه راجعون. شفنا السيد اللي لقاو ميت في طريق الفلاح، وشفنا السيد اللي لقاو ميت في الجنبات ديال شارع طارق بن زياد. والسبب ما عندناش مراكز الايواء هنا في مدينة تماره، وربما المركز الوحيد والسبيل الوحيد عند مجموعة من الناس اللي مساكن لاحتهم الوقت للزنقه، كيلقاو راسهم خصهم يمشيو لعين عتيق، وعين عتيق ما بقاش قادر يتحمل اكثر واكثر. في هذا الفيديو هذا بغينا كلشي partage، لان الوضع مخالف هذه المره. الوضع الله المستعان. اش غنقول لكم، راني في واحد الموقف هنا راه ما يمكنش. مباشرة من مدينة تماره بجنبات الطريق الوطني رقم 1، ومن امام عماله صخيرات تماره. هنا عندنا المستشفى جا خلف مجلس العماله، وهنا عندنا العماله، هنا الاتجاه ديال ال centre ديال مدينة تماره. رسالة للسلطات المحليه، رسالة للسلطات المحليه. في الاونة الاخيرة شفنا جوج الحالات اللي ماتوا في الزنقه، مساكن بقاو غاديين في الزنقة حتى ماتوا. هنا كنشوفوا با حسن، با حسن واحد الراجل الكبير في السن، با حسن اللي مريض في رجليه منفوخين ليه ما كيقدرش يوقف. با حسن كيعيش واحد الوضع كارثي. غادي نسولوه شنو كيضرو وشنو عنده. با حسن، شنو المشكل اللي عندك؟ asthmatique اخي، asthmatique دابا، وعندي حتى القلب، ما عنديش حتى فين نمشي دابا، يتيم كان غير الله سبحانه اخي. بغيت غير فين نجلس نداوى، رجليا منفوخين، نعس في هاد السبيطار اللي عايشه. خرجوني ما كملوش ليا ال traitement ديالي، وانا مكرفس دابا في الزنقه، ما نقدر نتمشى وحتى النفس ما كنقدرش نطلع. هانتوما كتشوفوا لا الله هو هذا تنطالب. الا كاين شي فين نعيش، الا باقي عندي شي امل معاكم، داويوني غير نفيق نوقف على رجليا ورد غير صحتي. علاش كنقلب؟ صافي بغيت غير نرد صحتي. ولا حبيبي ولا راح تمشي والله سبحانك. با حسن اخوتي كيقلب غير على الصحيحة ديالو. با حسن بغى يتعالج بحالو بحال اي مواطن، وكيقول الا بقى عنده شي امال مازال في هذه الحياه. با حسن كيأكد انه كان كيتعالج في مستشفى لاله عيشه، واليوم كيطلب ان السلطات المحلية تدخل في الخط ديالو، على الاقل يمشي لشي خيرية اللي على الاقل يتخبى من هذا البرد القارس، هذه الاجواء البارده. با حسن راجل كبير، وإلا بقى الوضع على ما هو عليه فغدا ولا بعد غدا غادي نسمعوا إنا لله وإنا إليه راجعون، وكلنا مسؤولين على با حسن. اليوم نناشد السلطات المحلية أنها تدخل في الحالة ديال با حسن، ونشوفوه في القريب العاجل في مركز الإيواء، ونشوفوه على الأقل مداخل من الشتاء والبرد والتكرفيس. غدا كاينه امطار الخير الله يرحمنا. كيفاش غيصبح الحال ديال هذا الراجل هنا؟ رجليه منفوخين ما كيقدرش يوقف، معاناة كبيرة. وفين؟ أمام عمالة صخيرات تمارة. رجاء كنتمناو من السلطات المحلية تدخل في حق هذا الراجل هذا، يديو المركز الإيواء ديال عين عتيق. هو كيقول لك بغيت نمشي للمركز وبغيتهم يعالجوني، أنا بغيتهم يعالجوني، الطبيب يشوف لي رجلي، بغيت غير نوقف ما قادرش نوقف. با حسن بغيتي تمشي للخيرية ياك؟ تمشي للخيرية وتعالج وتقاد الأمور كاملة. كانت شي خيرية مزيانة، قالوا لي هذه العين هذه عتقتها غير المجرمين، هذه العين عتقت خايبة، وانا ماشي ولد ما عمرني عرفت انا كاش، ما كنعرف كاع شنو هي الخيرية في حياتي كامل. هذا هو، ما كنعرف شنو هي. عندك رابوز في يدك ابو حسن؟ داكشي باش كتخصني ناخذ نفس عاد نهضر. دير رابوز. عمرني عرفت هادشي السهرية كي داير، ولا مشيت ليها ولا مدوز الحبس. وانا ولد الرباط، ضربات بيا الوقت، حصلت هنايا وانا كنت صنايعي، كندير هادشي ال vernis والصباغة والديكور، ما جابش الله، كبرنا وهادشي. بو حسن كان خدا واحد التجربة في مجال الصباغه، كان صباغ وكانت عنده واحد الحرفة ديالو. شاءت الاقدار انه مرض مسكين، لا حنين لا رحيم. كان تزوج مسكين والتجربة ما كانتش فيها وليدات، وهذا طلق، لقى مسكين راسو الوضع الصحي حرج في هذه اللحظات اللي كنشوفوا وحنا على المباشر. حنا على المباشر الاخوان، الطلب ديالنا من هذا ال live، بغينا كاع خوتنا المغاربة اللي في قلبهم الرحمة يبارطاجيو كاول خطوه. كنتمناو السلطات المحلية تدخل في الحالة ديال با حسن، او وحده السبيطار وما قادرش يدخل للسبيطار، او وحده السبيطار ورجيلاتو منفوخين ليه. من رجليك با حسن مالهم؟ اش واقع لرجليك؟ رجليا منفوخين فيهم الماء. فيهم الماء. مشيت من هنا للسبيطار، نعست فيه 8 ايام. دقوا لك شي باري؟ شنو كانوا داروا لك في الاول؟ باري ولكن بدون جدوى، تيبان ليا داكشي. كنتي كتاخذ شي دواء ولا والو؟ كيعطيوني دابا. عندك الدواء انت؟ الدواء ديال القلب دابا. عندك دواء القلب؟ لا، هو عندي الدواء ديال القلب، ولكن ديال هاد الرجلين هما يبارك يضربوا بنادم في السبيطار. كدوز ديك المدة ديال 8 ايام كيخرجوا بنادم برا ولا ما براش. رسالة للجهات المسؤوله، الله يرحم لكم الوالدين، واخص بالذكر نناشد السلطات المحلية بالتدخل في الحالة ديال با حسن. الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين. كنترجاوكم الاخوان، راه حنا دابا شوية المخير غيمشي يدخل عند ولادو، المخير غيمشي ويلوح عليه ديك الكاشه وغادي يدفى، المخير غيمشي عند حبابو وغادي يتغطى وغينعس، ولا ولد لا بنت لا مرا لا حتى شي حاجة. وفين ناعس؟ ناعس جنب تحت الحيوطه هنايا، ناعس تحت الحيوطه. وهاد المشاهد الاخوان راه ما بغيناش نشوفوهم، هاد المشاهد راه كيسيئوا لينا. الله يرحم الوالدين، الى كل واحد من الزاوية ديالو يدير الواجب اللي عليه. كنشوفوا بقاع وكنشوفوا اراضي اللي كيتم تفويتها المجموعة من الامور. فاليوم كنقول لكم خاصنا مركز الايواء في مدينة تماره، هنا شارع الحسن الثاني، حنا كنتواجدوا امام العمالة، والسيد مسكين اللي كنشوفوا با حسن هو تحت البناية هنايا. كاين اجواء باردة، امطار الخير قادمة ان شاء الله، الله يرحمنا. وبا حسن هو مسكين عنده الماء في رجليه، كيطلع ليه داكشي لذاتو الفوق، عنده القلب، تخلطات عليه الامور والمعطيات. انا الهدف ديالي من هذا الفيديو الخوت، بغيت كلشي partager، بغينا السلطات المحلية تدخل على الخط، هذا الراجل يدخل حاله مستعجلة، رجليه مكرفصين، رجليه مكرفصين، رجليه مكرفصين الاخوان، رجليه مكرفصين في واحد الوضع الله المستعان. شوف رجليه دايرة بحال الحجرة، رجليه دايرة بحال الحجرة، وكيدير الرابوز كيتخنق، يعني واحد الصعوبة كبيرة. وبعد اوجه الخير جابوا لي مسكين باش يتغطى على البرد في هذه الليلة، وحنا في ايام شعبان ومقبلين على رمضان. كان الرسالة واضحة، ما كنبغيش نخوض مازال بزاف في هاد الامور ونتفاعل بلا قياس وشي امور اللي صراحة كتضر في الخاطر. انا كنتمنى الا كاين شي اصحاب قلوب رحيمه، 4 الناس 5 يديروا غير اللي قسم الله بيناتهم ويجيو يهزوا يدخلوا للسبيطار يتعالج، بغى يوقف على رجليه. با حسن بغيتي توقف على رجيلاتك؟ يديوني فين بغيت ويجيبوني منين، رجيلاتي هما اللي عندي. رجيلاتك اللي عندك؟ لا نبغي غير نمشي حتى الطوارئ ما كاين نوقف كيشدني داك. وانت بوحدك الحنين الله رحيم. نتوما والله هاد الساعة لا حباب هاد الشعر بحال المحسنين اللي جابوني كنعس ايام واليوم كان داك البرد بزاف. قولي الدراري راه غادي يهلكك البرد حسن يجيني شنو لي هادشي مساكن. السي حسن، السي صلاح، السي صلاح اللي دار لنا تعليق، كنشكروا الاخوة اللي تفاعلوا مع با حسن في تعاليق ايجابية. والسي صلاح اللي كيقول لي هزو دي معاك للدار، السي حسن ما بغاش اللي يدير للدار. سي حسن بغى يتعالج. هاد السبيطار اقليمي باش الناس يفهموها، هاد السبيطار اقليمي. الانسان خاصو يقول كلمة طيبه. سي صلاح، كتشوف الوضع ديال السيد وكتهضر بهاد الكلمات، سامحك الله ما غنتجاوبش معاك. في معالجة غير. كنتمناو من الله ان الجهات المسؤولة تدخل في الحالة ديال با يخدموا مع الناس. حسن. ما زعما ماشي نقولوا شي سبيطار كبير. لا اله الا الله، لا اله الا الله، انتم لا اله الا الله. ولا لا الله. اخوه، للتذكير فقط، الناس اللي كيباتوا في الزناقي دابا في مدينة تماره، شفنا مؤخرا جوج الحالات اللي لقاهم ميتين في الزنقه. كنتمناو من الله ما نسمعوش الخبر ديال با حسن ولا غيره من الناس في نفس الوضع. كنتمناو من الله يكون تدخل في اقرب الاجال، في اقرب الاجال. وحنا كنتواجدونا في الجنبات ديال الطريق الوطنية رقم 1، شارع الحسن الثاني، من امام عماله صخيرات تماره، المستشفى الاقليمي ديال العيشه، الاتجاه ديال محطة القطار. واش غنقول لكم؟ الله يدير شي تاويل ديال الخير، الله يدير شي تاويل ديال الخير، والله يدير شي فرج يا ربي، الله يدير شي فرج، الله يدير شي تاويل ديال الخير.